غير كنسمعوا كلمة الكنز كيمشي عقلنا نيشان: الظلام، السحر، الجنون، الليل، الفقهاء، الطلامس، الفلوس، الذهب، الياقوت، وزيد وزيد. ولكن ما عمرنا فكرنا هاد الكنوزة اللي كيتجبدوا من تحت الارض كيفاش وعلاش وامتى تدفنات. شنو هو التاريخ ديالها؟ علاش المغرب وعلاش سوس وسواسة معروفين بتجباد الكنوزة؟ وبزاف تاع الاسئله اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم في هذه الحلقه. واول مره في قناه سوس العالمه ما غاديش نحبسوا غير في داك الشيء اللي تقال في الكتب والمصادر التاريخيه، ولكن هاد المره غادي نمشيو للبلايص اللي تجبدوا منهم الكنوز من قبل، ونحاولوا نديروا واحد القراءه للمواقع ديالها وعلاقتها مع التاريخ والاحداث التاريخيه اللي دازت في المنطقه. السلام، معكم نور الدين بالحاج تيلمتا، وهذه حلقه جديده من حلقات قناه سوس العالمه. غادي يقول بول باسكون اللي هو عالم اجتماع فرنساوي تزاد في فاس، الدراسه ديالو الاساطير والمعتقدات في المغرب. لو كان تسمع المغاربه كيهضروا على الكنوز غادي يصحاب ليك المغرب كله عامر كنوزه. هاد الهضره ما تقالتش غير هكاك، المعروف انه غير كتجي وقت البرد وكيبدا يطول الليل كيبدا الموسم تاع اصحاب الكنوز، حيت اللي غادي يحفر شي بلاصه خاصو يبدا مع يطيح الظلام ويسالي قبل الفجر بساعه ولا اكثر، حيت العمليه كتتم بسريه وكتعتبر خارجه على القانون. والمغرب كيتعتبر من بين المناطق المعروفه بهذه القضيه. من هنا غادي نرجعوا في التاريخ اللور للقرن 15 ميلاديه. في هذه الفتره ابن خلدون غادي يهضر لنا على الكنوز في كتابه المقدمه، وقال باللي شمال افريقيا كلها معروفه بالكنوز المدفونه، حيت في الرحلات ديالو لتونس ومصر تلاقى مع الناس اللي كيقلبوا عليها. وغادي يصدمنا في هضرته فاش قال انه ضروري خاص يكون في كل مجموعه كتقلب شي واحد من جنوب المغرب، وهنا كيقصد فقيه من سوس، حيت اعتبرهم ابن خلدون هما اصحاب الاختصاص وهما اللي يقدروا يلقاو العلامات وهما اللي كتكون عندهم التقييده اللي هي الخريطه ديال الكنز، وهما اللي يقدروا يفكوا الطلاسم تاع السحر اللي تقفلات به ديك الدفينه تحت الارض. يعني ان السواسه من بكري معروفين بهذا الشيء وهما اصحاب التخصص في هذه القضيه. هنا غادي يطيح في بالنا سؤال مهم: واش ضروري الكنز المدفون يكونوا عليه الطلاسم تاع السحر؟ وواش ضروري خاص يكون فقيه سوسي يفك لنا هاد الطلامس؟ باش نجاوبوا على هذا السؤال غادي نمشيو عند المؤرخ حسن الوزان، غادي يهضر لنا على الكنوز اللي كانوا كيتجبدوا في النواحي ديال فاس. هاد الشيء في القرن 16 ميلاديه، وقال باللي هاد الكنوز تاع الرومان اللي كانوا في المنطقه من بكري، وفاش غادي يخويو البلاد دفنوا داكشي اللي ما قدروش يديو معاهم، وكان اللي دار عليها الطلاسم تاع السحر، وكاين اللي غير دفنها وخلاها هكاك. هادشي كيعني انه كاينين كنوز اللي مدفونين بالطلاسم تاع السحر، وهنا فين كتحتاج اصحاب الاختصاص اللي هما من سوس، خاصه من تيزنيت وتارودانت والنواحي ديالها. وكيتقال انه كاينين كنوز اللي تدفنات بلا طلامس ولكن تملكها الجن من بعد واحد المده طويله من الدفن ديالها. فاش مشينا كنقلبوا على السواسه لقينا جوج تاع الروايات. الاولى كتقول ان اليهود اللي كانوا ساكنين في جنوب المغرب يعني في سوس هما اللي كانوا معروفين كيخزنوا الذهب والمجوهرات ديالهم تحت الارض، وهما اللي كيديروا عليها طلاسم تاع السحر باش ما يقدر حتى واحد يجبدها من غيرهم، حيت كانوا معروفين بانهم كيجمعوا الذهب وكيكنزوه، ومن عندهم تعلموا سواسه هذا العلم حتى ولاو كيتقنوه مزيان. واصحاب هذه الروايه كيدعموا هضرتهم بلي التقييدات اللي كاينه والطلاسم ديالها مكتوبه باللغه العبريه تاع اليهود. وكاينه فرضيه اخرى كتقول ان سواسه هما اللي اجتهدوا وقدروا يلقاو باش يفكوا الطلاسم تاع الكنوزه، وانتشرت السمعه ديالهم في شمال افريقيا تولاو مشهورين بها. من بعد هذه التوضيحات كلها غادي نمشيو نجاوبوا على السؤال اللي اعتبرته هو اهم سؤال في هذه الحلقه كلها، اللي هو التاريخ ديال هاد الكنوزه المدفونه في جنوب المغرب وخاصه في سوس.
هو الدفين ديال الكنوز مرتبط مع احداث تاريخيه دازت في المنطقه من بكري. غادي نبداو من الفتره ديال الدوله المرابطيه اللي عندها ارتباط كبير مع منطقه سوس. وفاش بدات كتنهار غادي يبداو البوادر ديال قيام دوله جديده اللي هي الدوله الموحديه. وكانت حرب بيناتهم، وسوس في هذه الحرب غادي تتضرر بزاف حيت كانت من بين مناطق المواجهه، خاصه تارودانت والنواحي ديالها. هنا الناس بداو كيحفروا وكيخزنوا الممتلكات ديالهم من الذهب والنقره والمجوهرات وحتى الفلوس، حيت في ديك الوقت عاشت المنطقه سوس ازدهار كبير اقتصاديا وقدروا الناس يديروا لاباس. هادشي علاش تارودانت والنواحي ديالها وتيزنيت والنواحي ديالها وباقي المناطق في سوس معروفه بالكنوز المدفونه، حيت في ديك الفتره غير كتوصل الاخبار للمنطقه باللي شي حركه ديال العسكر جايه في الطريق كيبداو الناس يحفروا ويخزنوا تحت الارض. والبلايص اللي معروفه بزاف تاع الخزين يا اما في شي مقبره او لا ضريح، حيت هاد البلايص كتعتبر مقدسه وعندها الحرمات وما يقدر حتى واحد يوصل ليها، او لا حدا شي شجره كبيره، او لا معصره ديال الزيتون، او لا مطحنه ديال الدقيق، باش تبقى العلامه باينه وبلا ما يدار لديك الدفينه تقيده، حيت يقدر تسرق او لا يلقاها شي حد اخر. من بعد هاد الشيء غادي يجيو فترات كثيره ديال السيبه فاش كانت القبائل كتهجم على بعضياتها وقت الجفاف والقحط، او لا في الحركات اللي كيديروا الدول الجديده باش يبسطوا السيطره ديالهم على المناطق. وهاد الشيء وقع نيت فاش نهارت الدوله الموحديه. هاد الشيء علاش كنلقاو النواحي ديال تارودانت معروفه بالكنوزه، بحال منطقه ايت عبد الله، منطقه اغرم وتيزينتاس والنواحي ديالها، حيت الغالب ديال الكنوزه في هاد المناطق متعلقين بالفتره ديال انهيار الدوله الموحديه. اما المناطق ديال ايموزار في قبائل ايدوتنان واكادير والنواحي قبيلات مسكينه، الكنوز المدفونه فيها عندها علاقه مع الحرب ديالها مع قبائل حاحه في ايامات السيبه. وكاينه مصادر تاريخيه اخرى كيقولوا انه كاينين كنوزه تما ديال البردقيز اللي داروا حصون في السواحل ديال سوس في القرن 16 ميلاديه. وحتى الى طلعنا جهه قبائل احاحان الكبرى غادي نلقاو بزاف تاع المناطق معروفه بالكنوزه، وهذا الشيء ارتباطا مع التواجد ديال الرومان والبردقيس في المنطقه تاريخيا. من بعد واحد الفتره تاريخيه مهمه غادي يجي الوقت اللي غادي تقوم فيه الدوله العلويه في الفتره ديال الحكم ديال المولى اسماعيل، اللي غادي يفرض ضرائب كثيره على المناطق اللي من بينها سوس. هنا الناس غادي يبداو يخبيو الممتلكات ديالهم تحت الارض، حيت الدوله في ديك الوقت كان خاصها ما تصير على الجهاد البحري اللي كان في الاول ديالو وداك العسكر الكبير والسلاح ديالو اللي اسس ليه المولى اسماعيل. هاد الشيء كله خلى الضرائب تفرض بالقوه والاموال مطلوبه. ونزيدوا عليها الثورات اللي كانت في سوس في ديك الوقت، اللي كانت اشهرها ديالة احمد بن محرز وثورة مولاي الحران في تارودانت. يعني اللي عنده شي حاجه غاليه بزاف خاصو يخبيها تحت الارض، حيت كانت السيبه والدوله مضاربه مع الثوار وكانت الحركات كثيره وكلشي كيقلب على الفلوس باش يقدر يدير بلاصتو وينتصر على المنافسين ديالو، حيت هاد الذهب والفلوس والمجوهرات هي اللي غادي تشري بها السلاح والخيل والماكله تاع العسكر. هنا الاموال ديال المغاربه غادي تدخل تحت الارض، كاين اللي تجبد وكاين اللي باقي لتحت مجلي. من بعد هاد الشيء كله غادي تجي واحد الواقعه تاريخيه غادي تزيد من هاد الظاهره ديال التكنيز، حيت في 1844 ميلاديه غادي توقع معركه إسلين مشهوره بين فرنسا والمغرب. علاش؟ حيت المغرب عاون الامير عبد القادر تاع الجزائر اللي كان مضارب مع فرنسا. هاد الاخيره اللي ما تقبلاتش هاد الشيء، ومن بعد ما خسرت الدوله المغربيه هاد المعركه غادي تفرض فرنسا بزاف تاع الامور على المغرب، اللي من بينها ديك الغرامات تاع الفلوس الكثيره اللي خاص تخلصها المغرب لفرنسا. وهنا بدات الازمه تاع الفلوس في البلاد وبانت اكثر في العهد ديال الحسن الاول ومن بعده ولده عبد العزيز. وفي الحركات ديال الحسن الاول لسوس ومع الضرائب الكثيره بداو الناس كيخبيو فلوسهم وذهبهم والمجوهرات ديالهم تحت الارض. وكاينه بزاف تاع الروايات الشفويه في سوس متعلقه بالكنوز مرتبطه مع الحركه الاولى والثانيه تاع الحسن الاول، لدرجه كاينين دفائن كيتسموا الكنوز السلطانيه، وكيتقال انها اغلى كنوز تحت الارض وتقدر تلقى فيها اثمن حاجه اللي هي ماشي ذهب، ماشي فلوس، ماشي ياقوت، وماشي داك الحجر الغالي، ولكن هي الحاجه اللي ولا كلشي كيقلب عليها دابا،
وحتى الأجهزة ديال المخابرات ديال الدول المتقدمة اللي هي الزئبق الأسود أو الأحمر اللي كنسميوه بالدارجة المغربية الزواق. كما قلت في المقدمة، في هذه الحلقة غادي نهبطوا للمواقع كيتقال أنها تجبدت منها الدفائن من قبل، وغادي نمشيو لمنطقة المزار على بعد تقريبا 15 كيلومتر من أكادير في اتجاه الجنوب. هذه المنطقة اللي كتنتمي لقبيلة وسيمة وجات قريبة من الحدود ديالها مع قبائل شتوكا، والمعروف تاريخيا أنه كان ديما صراع بين هاد جوج قبائل حتى القرن 18 ميلادية. وكانت المنطقة ما بين المزار اللي كتنتمي لقسيمة وطاكاد اللي كتنتمي لشتوكا فيها ديما الحرب والصراع. المهم هاد المنطقة تاع المزار القديم غادي نقسموها لجوج تاع الحقب تاريخية. الحقبة الأولى قبل القرن 15 ميلادية، وكاين اللي كيقول أنه كيمتد حتى ما قبل الإسلام، حيت كاينه قبور تما ما مدفوناش في الاتجاه ديال القبلة كما كيدفنوا المسلمين. وكاين المزار ما بعد القرن 15 ميلادية، وهاد المنطقة هي اللي كتهمنا حيت أغلب الحفاري اللي تلقاو يقدر يكونوا تجبدوا منهم الكنوزات تما كاينين في ديك البلاصة. وهنا غادي يطرحوا جوج الأسئلة مهمة: كيفاش حددنا الحقب التاريخية، وباش عرفنا دوك الحفاري تجبدات منها الكنوز؟ أولا، المزار القرن 15 ميلادية كان مدفون تحت الرملة. في أواخر القرن 19 ميلادية كان واحد الشخص من المنطقة كيسرح الغنم وبانت ليه ديك العلامة ديال النحاس اللي كتكون فوق من القبات ديال الأضرحة، وبداو الناس تاع المنطقة كيحفروا تجبدوا الضريح اللي كاين وسط غابات المزار اللي كيتسمى سيدي صالح. وقال عليه العلامة المختار السوسي باللي هذا الضريح كان من قبل القرن العاشر الهجري. والحاجة الثانية، المنطقة زاروها متخصصين في علم الآثار وقالوا باللي البقايا ديال الديور اللي كاينه تحت الرمل في هذه البلاصة كترجع للقرن 15 و 16 ميلادية. السؤال الثاني اللي هو كيفاش عرفنا هاد الحفاري تجبدات منها كنوز؟ اولا، هاد المنطقة قريبة للتجمع السكاني، يعني المزار ديال دابا، والناس اللي كيسرحوا الغنم في هاد البلاصة كيدوزوا منها جوج خطرات في النهار، في الصباح وفي العشية، يعني حافظين المنطقة مزيان، وكل صباح كيتفاجئوا بحفرة جديدة بين الحفرات بالليل، وكتنتشر الخبر في المنطقة باللي كانوا تما صحاب الكنوز، وكاينين الناس اللي شافوهم ولكن كيهربوا في كل مرة. وهذا الشيء وقع غير في 10 سنوات أو في 15 سنة الأخرى. وهاد الحفرة اللي أنا قدامها دابا هي تقريبا آخر حفرة تحفرات. والمصادر التاريخية كتقول أن منطقة المزار كانت هي الطريق ديال القوافل التجارية وحتى ديال الحركات السلطانية اللي كتدوز في المنطقة، يعني الأحداث التاريخية عندها ارتباط كبير مع الكنوز. ومنطقة المزار غير واحد المثال بسيط خدمنا عليه، وكاينه بزاف تاع البلايص الاخرى. من كل شيء هذا الشيء اللي قلنا وتقال في هذه الحلقة كاينه حاجة مهمة، هي أنه هاد الدفائن والكنوز راه يقدر يكونوا معها كتب ووثائق مكتوبة تاريخية وحتى آثار قديمة كتأسس للتاريخ ديال البلاد. ولكن للأسف اللي كيحفروا كيقلبوا غير على الفلوس والذهب والمجوهرات، وهما ما كيهمهمش ديك الوثائق او الكتب اللي تقدر تلقى في هذه الدفائن، وغادي تكون غالية بزاف ونقدروا نستافدوا منها في الدراسات التاريخية والعلمية وحتى في علم الآثار. هذا الشيء علاش خاصنا نكونوا في قمة الوعي بهذا الموروث التاريخي اللي مدفون تحت الأرض. وهذه هي رسالتنا في هذه الحلقة من قناتكم سوس العالمة.